Fadılın xeyirdəndir, bizə qan ilə yüzsək, Fadıl xeyirləndir. وليه؟ لا تغلط، عباك ما نفهم؟ ترى عيب عليك. Yox. شنو ما عاجبك؟ Ha burada ya burada ya bu dağda o zaman. لا عيني، لا لا، ما ننزل، عيني لا ما ننزل، هاي بوشنج، لا تحاول. اوكي كذب، هو اصلا ما قال، اصلا ما فهماني. قلت لك كلاوات، هذا واحد نزل قبلي. اي يا اقول لكم سالفة صارت وياي، بس بعدين من ننزل. والله فضيحة، فضيحة، لا مو فضيحة هي، بينما يعني مو فضيحة، لا والله مو فضيحة، بس خلينا ننزل اقول لكم. نزلت ومتت، هاي ما اقول السالفة، هاي اسكت يعني بعد شكو، هاي يعني بعد متت، هاي راحت السالفة وياها. عزة متت، راحت السالفة. جيب والله بعدني ما ميتي. عزة بعوين، عزة عزاك شلون يتحرك، مي مي مي، مخبل مخبل. عزة وش دور اثنين مو ما تواجهينهم، هل اضمن حياتي احسن. وبعد عود من احصل سلاح بخير يلا بروح لهم. صارت وياي مرة، هاي وين بالعيد رايحين زيارة، يعني زرنا ومنتظرين يم الباب، هاي مال زيارة يعني مو مال باب مال طلعة، لا، مال نطب، هاي يلا هاي الزوج جوا بالإمام. المهم ف يعني يقولون مثل ما يقولون بالساحة، أي مو الساحة هاي البداية أول ما بعدك ما داخل الإمام، لا يعني نصها، يعني متى داخل الإمام بس هو يعني ساحة وبعدها تفوت يعني الإمام. أوكي زور عائلتنا كنا زرنين، فأنا قاعدة هناك على الصفحة عم يعني ما أزعج هاي الزوار من يمشون، فالمهم باقين هناك ومنتظرين أختي، أختي حتى تتوضأ عم تصلي يعني. جتني مرية كردية، وأنا ما شاء الله نعرف كل اللغات. والله العربي بالقوة مدبرتها، ما أدري شلون، حتى الإنجليزي لا يا دوب هيك مكسر، يعني سنة سنتين يلا أفتهم الإنجليزي. يعني هي مرة عمرها بال30، شايل عربانة، شنو تدفع بالعربانة، وهاي المرة العجوز قاعدة يعني بالعربانة. فاجتي حكت لي بالكردي، الله صافني، قلت هاي ايش تحكي؟ لما يطلعوا عليها تحكي يعني كل هذا موجه لك الكلام. المهم اني يعني فهمت منها خالة اشيائها وحذاء همي، واجت حكت وياي، قلت هاي شو تحكي يعني ما فهمت. بعدين يلا يعني هي بوقتها يعني استوعبت، بس هاي كلها بعقلي، قلت هاي شنو تحكي، انا شو عرفتني؟ زين اقول لها انا ما افتهم كردي، زين هي ما تعرف عربي. يعني شو راح تفهميني؟ يعني مثل ما انا ما اعرف كردي هي ما تعرف هم عربي، بس يعني فهمت منها انه تقول لي عود خلي اشيائي هاي العربانه خالتي يمك وانا راح ازور، من اخلص عود بعدين يعني امانه اوكي. انا قلت لها ايه، يعني هي سوت هزتها براسي، يعني طبعا ما تفهم ايه يعني شنو، هزتها براسي، هزت براسي يعني فهمت هي علي، بس بقت ذيك المره يمها، بقت يم العرباني. المهم قلت انا ما عويت، قلت يا الله واخيتها على الاقل ما انتظر، مو يحتاج انتظر اختي تخلص صلاه، وبعد هم المره يعني ايش قد تاخر، جت اختي المره جتي سبحان الله، لا شوي استغفر الله وجتي. اي المهم احنا رحنا وهاي وتونسنا، يعني اجواء وهاي حلوه، وهم حصلنا لنا زياره. بعدها من طلعنا هو يعني الزلم والنسوان واحد اوكي، والله ما ادري يا امام اصلا حتى رحنا الصراحه ما اتذكر، عزه جاني واحد. طلعني شفنا هناك موجود شو هاي جايبين شو اسمه، هيا الله يوزعون ثواب. قلت يا معودي جت بوقتها وانت جوعانه، والله ميتة من الجوع، انا متريقه ما متريقه، بس شو هذا الريوق السريع الركض، يعني مو ركض لا هذا على السريع، يعني يا دوب يعني ايه شوية اكلت وبعدها رحت. يلا يعني كافي خلينا ننتهي بالجيم. في هذا بالسيارة صف هنا يا لوتي، جت عمود البوتات، مو عيب عليك، بقوا البوتات هني يا معود. عزي اويلي شاف مستقبله بثواني. السلام عليكم، ولا ولا بونجا بونجور. والله يا الله شوف ايش قد كافيين. هاي نسوي شدة يا ورد، ورد شدة، من هي الورد شدة، سعدي يا الورد شدة. واو من على بالاصبع، اويلي بعبع. والله العظيم اكثر لبسه حبها، اصدقائي، بس لا اقدر احصل هذا النعال ابو الاصبع، لا اقدر احصل هاي الملابس، ماكو ماكو، ما تطلع. اما والله ساكن سوساني، الله شقد حلوة، فدوة بعد جمال. قولوا والله صاكي اطق بالقاع، والله معودة تطقي بالقاع راح تموتين، والله راح تموتين بالقاع. لا بربكم شوف كل هاي المكان، فدوة كتلوني كتلوني، مالي خلق والله، راح افتح هذا كل المكان. عزا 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 دمشتي، كفو عليك، بس يعني راح تموتين يا عيني، كفو. عزا لا بربك، لا بربكم لا تبقون، والله لا اروح. عزا كبر كبر، والله لا اقسم بالله اني تلساني، بس نفسي منتوله مو مقتوله والله العظيم. سناي ابو هذول فوق تفاهموا، الدنيا حلوه واحلى سنين نعيشها يا ناس واحنا فرحانين. Help! تطوني مسدس ابو السجن، شو اسوي بيه؟ عود اسكت. Help! والله ما ادري بيه هنا، الزوجة تعود اباوعها. سوي نفسك ما شفتني، روح روح. رحلة سعيدة. I need a weapon. بعد شقد حقير؟ شو هالكتلو؟ والله شنو كل ما اختار لي مكان القى البنات. اروح لعد. عايزة احرجحكم اثنينكم، ثلاثتكم. تعالوا شوفوا، قلت لكم احرجحكم كلكم. لا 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 والله. عزا عزا يمي يا معودة، والله ما تحول، شو اسوي ليها؟ عزاكم والله انتم بوتات، انا شلون طحتوا ما تقولوا لي؟ ويلي سلاح من البداية؟ لا يا رب اكيد اكو شي. عوايدكم منكم من الشيطان، غريبة هالدنيا غريبة، اكيد راح اموت هسه موتة فضيحة. جاني راح وياي الموت الفضيحة. اجي عزا، مو bot مو bot. يمي قبر قبر قبر، هذا وين مكمبر؟ خرب يومي، خرب يومه، دمي نقطة والله العظيم. خرب يومه، هذا وينه؟ شنو هذا ايمي؟ عزا لا لا كم؟ Help! عزا وعوين منزلنا الآخ، حياك الله. Help! ما تشوفني ما انزل بهاي المدينة، والله العظيم كل ما انزل اموت. ماتت الذرة. دموت؟ خرب يومه، شنو هون؟ والله لا اروح لي. عزا عزا عزا، والله العظيم عبالي لاعب، ما ادري اذا هو صدق لاعب لو bot، بس خرب يومه. Help! عزا عزا لا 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 والله دا اسوي ما تصير، ليش؟ خرب يومي. Help! لا بربك شو بتحكي؟ يا اخي شنو هذا؟ شو هذا مو طبيعي. عزيز كم هذا عنده سلاح. لا لا يا رب يا رب ارزقنا سلاح. واو لقيت سلاح. لا بربك تشكم تشكم، هذا سلاح Enemies ahead! سكار سكار، وين وين؟ Help! عزيز يما يما اجي اجي، يلا يلا على اللوبي. Awesome. Help! خذ بدلتي. Enemies ahead! وعلى تبتز اللي اقتلي، يروحون بحتهم بعدين شنو شي يسحب؟ حتى ما قالوا تعي صعدي. هسه من تطيحون تبقون تبكون تقولون Help! عيني. حل هذا الثاني همي. شوف هاي لو ماخذينه وياكم. وليش والله رجعت من عفتني؟ بس جوني واحد. ويلا ويلا على ردة الفعل. هسه اجي واحد. طب رب الكمبر هذول الفندق. Help! عزيز شافني. ياسر يمي يمي تعال. اي معود Help. روح، ما اعرفك اني، بس الصداقات يشرحون. اطلع، تعال. وراك وراك. لا لا.